السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا مسلم حسن المصور السوداني من السودان، حاليا في رحلة جميلة جدا من مدينة شندي إلى مدينة بورسودان المطلة على البحر الأحمر. اليوم حتكون في كمية من التفاصيل الجميلة حأذكرها لكم في الفيديو ده، بس انت تابع الفيديو للنهاية عشان تستمتع بكامل التفاصيل. واهم حاجة اعمل اشتراك في الصفحة. وعملت اجزاء كثيرة شديد من داخل بورسودان ومن مناطق سياحية، فانت تابع الفيديو للنهاية، واهم حاجة تفعل الجرس وتعمل اشتراك. نحن هنا في الشارع ماشيين على اتجاه بورسودان، ده هنا الشارع. بس شوفوا يا جماعة، ركزوا في الطبيعة وركزوا في الجمال ده. أنا طبعا دي المرة الثانية أزور مدينة بورسودان، لكن المرة دي دار أجي أعرف كل التفاصيل في مدينة بورسودان. الكورنيش كيف، العقبة، في كمية من الحاجات، حتى عندهم غرف مائية تحت الماء وكده. فأنا حقسم لكم الفيديو ده لأجزاء، فده باعتباره الجزء الثاني. الجزء الأول ممكن ترجعوا للقناة تتابعوه، والجزء الثاني هنا في الشارع أو في الطريق بتاع بورسودان بحكي لكم المناطق اللي بتلاقينا، المواني. حتى أنا تونست مع السواق في كمية من المواضيع المهمة، إنه بورسودان فيها شنو وفيها مناطق سياحية شنو عشان أنا أمشي أزورها، وأهم الوجبات وأهم الأكلات في بورسودان، وهم بيتميزوا بشنو وثقافتهم ولغتهم، وفي كمية من الحاجات حنعرفها في الفيديو ده. حنعرف أجزاء، وممكن أنت ترجع للقناة بتلقى أجزاء تانية أنا برضو نشرتها في القناة من داخل بورسودان. كله وادي. والله هسه المناطق دي يزرعوا فيها أي حاجة بتقوم. والله الخلا ده مو زراعة، هسه بزرع بطيخ. هنا زادوا صح؟ الخلا ده. ايوه. هسه البطيخ راجل. في البورد هنا صح؟ بعد قبل السعودية دي في مناطق كده فيها بطيخ. منطقة سياحية. والله يا أخي جميلة يا أخي. والناس اللي بتعرف برضو بورسودان ممكن تكتب لي في الكومنتات أو التعاليق المناطق اللي أنا أمشي أزورها وأمشي أصورها من داخل بورسودان. وفي باقي الولايات التانية برضو أنا ممكن أمشي، مشيت كسلة ومشيت عبرة ومشيت كمية من الأماكن. الناس برضو تكتب لي في التعليق أمشي وين وأصور ياتو مكان في السودان. قلت لي يا بورسودان هنا فيها أماكن كثيرة للأكل والوجبات وكده. والله ما شاء الله بورسودان بلد راقية وخدماتها كويسة وخدماتها كويسة. بالنسبة للأكل فيها شنو كده الحياة السمحة كده؟ والله كل اللحوم موجودة فيها. كل اللحوم؟ دار ضاع، دار حجاري، دار إبل. أيوة. دار سمك، دار فراخ، دار أي حاجة. وأكلهم جودته سمحة وصحي. والله إلا بس قلبك نفسك دي طعمه. والله العظيم أكل ما هو. لا لا، هسه ذاته المصور السوداني ما ماشي بورسودان زيارة. يا سلام يا. أيوة. بالنسبة للسمك كيف أفضل ناس شندي ولا ناس بورسودان؟ أيوة. هنا في بورسودان عندهم أنواع كثيرة من الأسماك. أيوة. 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 صعب السمك برضه، لكن هنا بس الأنواع كثيرة. أيوة. أيوة. والله السودان ده بخيراته يا أخي. أيوة والله سحروه ساي السودان ده بس. لا لا إن شاء الله الأمور تستقر. الله اللهم امين، لكن ان شاء الله الامور تظبط. ربنا ينصر على الشعب المسلح. اللهم امين ان شاء الله. يرحم موتاه ويشفي جرحاه. اللهم امين يا رب. شايف برضو العرسان هنا برضو بيقولوا بور سودان بور سودان، لكن وصيتك شنو للناس الدات تقضي شهر العسل يجوا وين؟ بور سودان ولا كسلة؟ السودان، كسلا، شندي، عطبرة، كل الولايات ما فيها كلام. كلها ما شاء الله سمحة. الولاية فرعية ما فيها كلام، نظيفة، شيء. طبيعتها ما شاء الله سمحة. والله ما فيه كلام. في بلد السودانيين عندها بلد حلوة. اي والله، والله التحية لهم يا اخي. والله تحية للشعب السوداني عام. الله يجيبهم معاك. يقيفوا معاك في اي حاجة والله. خير شر. بالضبط كده. الله يرحمه. الشعب السوداني. قلت لك يا خال، تاني برضو عندي لك سؤال. حبابك، تفضل. هسي بالنسبة للسواقة حقت الباصات دي، الزول يلا في الشارع دائما يركز هناك ولا تحت ولا وين يركز؟ الله يركز في الشارع ده، يركز زول ويمين شمال. يمين شمال. نعم، مرات فجأة كده يجيب بهايم بعيد عن الظلام. انت دائما تركز قدام وتعاين يمين شمال في الشارع. وبعدين تركز اكتر حاجة تلقى عربية معطلة في الشارع ده. بيجي من هنا ده بالكبيرة ماشية هنا بيجروا لك نور، انت شايف ما تقدر. ما بتقدر. ايوه. يعني ما تضايق، يشوف الزول يعني مثلا يتخطي ويتضايق، انت ما تعصر معاه. ما تحصره صح؟ عليه يعني يقدر يمر، ما تقدر. في ناس اي صعبين. ما زول يعني هسه الجميل ده انت بالعقبه ولا شفتها؟ ايوه. بتاع شحن جرام ونور، العربية ده بتخطي في عربية هنا في الشارع واقف. في ايوه. انا جاي من هناك الشارع حقي. في عملية جوية سريعة، حتى لو الشارع حقك. انت تقف له. تقف له، اي صح. خط طبعا. صح، عشان ما تحصل مشكلة ذاته في الشارع. تاني قلت لك رايك شنو في الناس اللي بيجروا ويستعجلوا في السواقة بالذات؟ والله يا اخي الاستعجال ما كويس. ما كويس. سحبت جاء يوم. ما صح نهائي. الانسان يكون واحد في الشارع ده. يكون واحد، اي ما يجروا كمان سايقين له الركاب المشكلة. والله جعلنا ارواح ربنا بيزعلهم منه. اي والله ربنا بيزعلهم فعلا. باب الجامع نفسه. ما زلنا نازل في الصلاة. انت ما زلنا نازل. امام الله. ربنا يزعلك. صح، اذا حصلت له نيجي حاجة مشكلة ذاته. انت سوى عليك والله خلى على الله. ايوه، اي بالضبط كده. ايوه، سوى عليك والله خلى على الله. الغدر ده ما فيه، لكن الغدر بيجي خفيف، لكن التهور ما كويس. التهور ما سمح هاي. والناس برضو اللي بيبلعوا حبوب وديل، رايك شنو في الناس ديل؟ يقول لك عشان اساهر واشتغل كثير وكذي. والله ما صح، ان شاء الله ربنا يحميهم. ما صح نهائيا. كفر غلط. بخير، الحياة كويسة. ان شاء الله السلامة لله. السلامة دي اهم شيء. التهور ما كويس. الاستعجال ما كويس. الناس تركز في السواقة اهم شيء. الناس بعدين ناس منتظرينه له سنين ما شافوا. اي والله. يقول الشركة الفلانية عشان اي والله، التحية كمان لشركتكم شركة حدباي. جزاك الله خير. الله يكرمك كثير يا اخي. دي سواكن ذاته قلت لي. ايوه نعم، سواكن. يا سلام. جوا هناك الشارع الجاي جايبه. ايوه. انا جاي بدخلك سواكن انا طبعا. الشارع ده بيدخلك سواكن، ده بوديك بور سودان. شفت الشارع ده؟ ايوه، ده بودي سواكن. احنا بننزل هنا. اي زول ماشي مسافر برا السودان بننزل هنا عشان نبيت فنادق، وصباح يمشي كان طيران او بحر. المطار وين هو؟ المطار قدام لسه. قربنا للمطار صح؟ المطار والله يعني نص ساعة كده خلصنا، جينا بورسودان. قلت لي هنا بعد ما نزلنا سواكن نمشي بورسودان مباشرة صح؟ ان شاء الله. ايوه، هسه الشارع ده. كده كده شمال سواكن. في سواكن. كده يمين بتلف بورسودان صح؟ ان شاء الله. ان شاء الله. انا هسه اليوم من سواكن خلاص. ماشي باخره. ايوه، بالبحر نمشي لسواكن جاي. في ناس بيكونوا طيران برضه حلو وفنادق كده. ده الطريق بتاع بور السودان. ده بتاع السودان. ده من سواقي الى السودان. ده باعتباره الموقف بتاع سواكن. ده موقف الباصات بس الصباحية بس يعني. ايوه. لكن المكاتب جوا. المكاتب جوا برضه ما بعيدة من هنا. لا، قريبه كلها. هنا الصباحية باصات كثيرة، هناك الشارع بيكون ضيق. يدون المساحة دي هنا يعني يعبروا طوالي ما يقعدوا. تاني بعد ما مرقنا من سواكن، تاني بلاقينا شنو في طريق بور السودان؟ المطار وين، قريب ولا بعيد؟ صار يعني سياحة جوا ساعة قرب. والزول من نخش سواكن كده داير له كم عشان يصل سواكن جوا؟ لا، قريبة كلها 5 دقائق. عليك الله. الله. باعتبار العبور حقهم ده يعني. ده هنا المدخل، ننزل سواكن تطلع طوالي في المصار. عشان هناك الشارع شنو ضيق شوية، مصر الشارع هناك. ضيق. مكاتب مع الزلط. هنا بنزول تطلع طوالي. لا يا اخي. ذلك برضه جاي من السودان بتلقاه داير له شاي وداير له جبن. بقعد هنا اول حاجة. واسعة شوية. يعني مكاتب جوا هناك ما بحجزوا لك التسعة ايام يجيبون هنا. يعني هنا قريب للحدود. قريبة اي. هسي غايته المرة دي رحلة ناس بور السودان، لكن المرة الجاية ناس سواكن بإذن الله. بنصلكم يا ناس سواكن، ما تزعلوا مننا. اللهم امين ان شاء الله. ما في غلط، السودان سواء كلها الحالة واحدة. الحالة واحدة هاي. لا، بنجيهم بإذن الله الرحلة الجاية إن شاء الله. اللهم امين يا رب. اهم حاجة يا شباب تعملوا اشتراك وتدعموا القناة دي يا شباب، والسودان ده كله ان شاء الله نصوره لكم باذن الله. المكان ده هنا اسمه شنو قلت لي الثاني البجاي ده؟ مينا شنو اسمه؟ شايف. تابع لبور السودان برضه صح؟ كلها. مينا بشاير. اواخر الايام. لكن مينا بشاير ده انا والله اول مرة اسمع به، كنت عارف حق سواكن وبتاع بور السودان. ها؟ ده بترول بس؟ بترول هو؟ ايوه، مخصص للبترول، ايوه. أيوة. بشاير 1. بشاير 2 ذاك وين موجود وين؟ ايوه. قدام صح، انا اتذكر مرة مرقنا عربات من البشاير. ايوه، المينا ده مخصص للبترول فقط يا جماعة. دي الاسواق الحرة. مينا صح؟ بشاير للبترول فقط، عشان كده انا ما سامع به. ترى الثاني ذاك بشاير 2 صح؟ هذيك لها. بشاير 2 دي 1. ها؟ دي بشاير 2. دي بشاير 2 يا شباب بتاعت البترول. ده السوق الحر ذاته صح؟ ده السوق الحر يا شباب. ربنا يحيينا ونكون خير. اللهم امين ان شاء الله. المرة الجاية يا عمنا برضه نصادفك ان شاء الله في الرجعة، نرجع معاك تاني لشندي ونلف معاك اماكن تانية. ان شاء الله رب العالمين. ان شاء الله باذن الله. الله يكرمك. الله يكرمك كثير يا اخي، والله يكرمك. والتحيه كمان تاني لناس حدباي الشركة، بارك الله فيك يا اخي. اسلم على الكمساري. يلا يا زين، يلا يا الكمساري، الله يعزك يا اخي. اعملوا اشتراك يا شباب، وان شاء الله المرة الجاية نتلاقى في فيديو تاني ان شاء الله، من مكان تاني ومن منطقة مختلفة ان شاء الله. خير ان شاء الله. في ساعة خير ان شاء الله باذن الله. عند محمد يقول السودان ده امان بس. ها؟ قلت لك ان شاء الله السودان يرجع للمكان زمان. لا، ان شاء الله السودان بيزبط باذن الله، والامور كلها زي ما في. الامان ده نعمه كبيرة والله. يلا يا شباب نتلاقى المرة الجاية، اعملوا اشتراك للقناة.